apartment فخمة للبيع بمنطقة البياضة بشارع سكني كتير رايق و private. مساحتها 310 متر مربع بالطابق الثالث من البناية. تتميز ب view بطل على البحر والجبل، وال interior عنده a very special touch. Apartment مؤلفة من two reception areas و dining room open space. الحيطان بالصالون combination بين رخام و shelves خشب مصيف. الأرض first choice Italian marble. Design gypsum board بالسقف مع indirect lighting و spotlights. تجهيز لل chimney موجود. شوفاج على المازوت بكل البيت. بالكون مع panoramic view كتير حلو مسكر ب curtain glass و teak wood بالأرض. بهالشقة 3 غرف نوم، وحدة منهم master و TV room، كلهم مع split AC units، وبالكون بكل أوضة. موزايك بالحيطان، خزانات خشب مصيف، و tub marble. المطبخ fully equipped، built-in oven و hood و dishwasher، كلهم European brands. غرفة خادمة مع حمامة. View على البحر والجبل ما بيتسكر عليه، و parking مأمن، بسعر 690 ألف دولار. Are you coming to the truth? Burn embers of hope, side by side. Bayview Residence، مشروع سكني جديد، منطقة خضراء و view all around صوب البحر والجبل. تتراوح مساحات الشقق بين 230 و 520 متر مربع، مقسمين ل 3 blocks، وكل block بيتميز بتقسيم مختلف، double walls لل insulation و high end finishing بالداخل كمان. Botticino open book بالأرض، gypsum board design مع spotlights بالسقف. Sanitary equipment كلها first choice European brands، concealed AC بال reception و split AC units بالغرف. Kitchens كلها مجهزة ب smoke detectors و resin countertops. أما آخر طابق من كل block هو دوبلكس بمساحة 500 متر مربع مع تراس مجهز ب tested waterproof system. بيتميز block C ب privacy و apartment وحدة بكل طابق. Two underground levels لل parking مع automatic gates و two generators بال underground في حال صار أي عطل. امدادات لل solar system موجودة و fire alarm system لل safety بكل المشروع. Bayview Residence، luxury project بالبياضة بمراحل ال finishing. Ideal location و panoramic view صوب البحر والجبل. Delivery date صيف 2015. Starting price 3000 دولار بالمتر. شقق جديدة وبمساحات صغيرة للبيع بمنطقة الربوة على طريق عام البطركية. مساحات 170 و 180 متر مربع أو دوبلكس على آخر طابق مع جنينة وتراس بمساحة 330 متر مربع. تقسيم الشقق ببناية الربوة مقسمة على 3 غرف نوم، وحدة منهم ماستر، تواليت للضيوف، و2 reception areas بيطلعونا على بلكون بيطل على ال view. بلاط سيراميك بالارض، تدفئه على المازوت، طاقه شمسيه لتامين مي سخنه، والمطبخ عم يتسلم حسب ذوق الزبون ومصنع من احدث الشركات العالميه. شقق جديدة ومساحات صغيرة، كل شقة تابع لها تراس ومنظر ما بيتسكر عليه، 170 أو 180 متر مربع بمنطقة الربوة، starting price 1950 دولار بالمتر.